لقيت واحد الحرف جاني غريب، رايغ على الحروف، ما كاينش مع الحروف، ما مذكورش. وال prononciation ديالها غتسمعوها دابا وتحاول تفكروا معايا واش ممكن نزيدوها شي تحسينات. بحال هكا ديال، يعني comme ça prononciation ديالو مشى. في جبال الأطلس الكبير كنا أنا والسيد عيسى نجري وسط الغابة. يا إلهي، ما هذا؟ إنها معزة. في درب عمر انفجرت قنينات غاز، كان احد الشهداء في روبورتاج. واخويا كنا واقفين واحد اللحظة هنايا، غتقول شفنا البوطه فهمتي، البوطه دابا مع تفرقات. الخوت عندي والله العظيم واحد الطوموبيل طيوطا فيها ال moteur Peugeot، ال carte grise ديال رموك.